بالفعل تعرف وين وقتك يروح في أي شهر، أسبوع أو يوم؟ هل بالفعل تعرف كم من الوقت تقضيه وانت تحاول تفرغ الوارد في صندوق البريد او سكرولينج في السوشيال ميديا ابس، او كم من الوقت اللي استنفذته عشان تجهز لوجو او برزنتيشن او تسوي ابديت الويب سايت او تجهز كونستراكشن دوكيومنتس العميل؟ لهذا السبب بعرفك على تول أو أداة رائعة بتساعدك تعرف بالضبط وين تقضي وقتك وكيف تستخدم الوقت لصالحك. وفي نهاية هذا الفيديو بشارك معك كتاب أعتبره من أفضل الكتب اللي قرأتها عن إدارة الوقت، واللي تساعد على التركيز وتقسيم الوقت على الأهداف والأمور اللي فعلا تعني لي. راح أعطيك تفاصيل أكثر في نهاية الفيديو. أكثر عبارة نيجاتيف ممكن تسمعها بين الناس: ودي أسوي X أو أحقق الهدف Y بس ما عندي وقت. لأن بالحقيقة ممكن قدراتنا، محيطنا أو ظروفنا تختلف، بس لما تجي للوقت كلنا عندنا نفس 24 ساعة في اليوم، والحقيقة بتكون إنه ما خصصنا الوقت، وعشان نكون صادقين وواضحين ونوقف الأعذار الوهمية. لكن المشكلة تكمن في الإحساس إنه ما عندنا الوقت الكافي للإنجاز، لأنه أصلا ما نعرف بالضبط أو تماما وين أو كيف نقضي الوقت. فالأداة اللي بعرفك عليها اليوم وأتمنى أنها تساعدك في حل هذه المشكلة وإدارة وقتك بشكل أكثر فعالية اسمها توجل، وهي أداة مجانية وفيها نسخة مدفوعة، فيها مميزات أكثر طبعا. وهي بالضبط أداة تتعقب لك الوقت وين تقضي وقتك، يعني Time Tracker Tool. تقدر تستخدمها كجوجل كروم اكستنشن أو أبس على جوالك سواء أندرويد أو iOS، وممكن تنزل التطبيق على الديسكتوب كأب. في هذا الفيديو بعطيك معلومات عن الأسعار والباكجز اللي موجودة عندهم، ونظرة عامة عن كل المميزات أو الفيتشرز اللي موجودة في هذا التول، وطريقة الاستخدام من خلال الويب براوزر والديسكتوب أب. لو بحثنا عنه في جوجل هو أول ويب سايت، في بلان وتراك وهاير، احنا هذا اللي بنتكلم عنه اليوم. لو قلنا discover more feature، هذه أهم الفيتشرز اللي موجودة في التول، اللي هم time tracking، reporting، project revenue tracking، و team scheduling و management. بعدها لو نزلنا هنا في time tracking، في one click timer تقدر تشوف انه في annual mode وفي timer mode، او بعدها تقدر تشوف انه في background tracking، يعني تقدر تفعل هذه الخاصية او لا، بحيث انه يقول لك انت في هذا الوقت كنت بتشتغل على اي programs مثلا اوتوكاد، ريفت، InDesign، whatever، يعني ايش البرنامج اللي بتشتغل عليه. في الكالندر انتجريشن او اوتو تراكر تقدر تفتحه ويسوي لك تراك اوتوماتيكلي. بعدها برضو هم عندهم انتجريشن او كونكشن، يعني تقدر تربطه بابس ثانية تستخدمها مثل جوجل دوكيومنتس ونوشن واسونا وغيرهم. بعدها هذه فيتشر ريبورتينج، تقدر تجهز ريبورت سمري وديتيلز وويكلي. وطبعا الفيتشر هذه في الباكجز المدفوعة او البلانز المدفوعة اللي هو payable او non payable، وبعدين تقدر تسوي سيف لهذه الريبورت وسكيدولينج وغيرها. بعدها هنا بعض التستموني من او الشهادات من الكلاينتس او العملاء اللي تعاملوا معاهم. وبعدها هنا البروجكت ريفينيوز، بروجكت داشبورد، هذه أغلب الفيتشر بتكون بالبلانز المدفوعة. بعدها تقدر تضيف تيم وتقدر تضيف إيميلز. لما ننزل هنا تقدر تشوف إنه زي ما قلت لكم في البداية تقدر تنزله كأب على الآيباد، الجوال، أو تقدر تستخدمه كجوجل كروم اكستنشن أو ويب براوزر. بعد كذا تقدر تسجل إما بجوجل أو باستخدام أبل أو بالإيميل. بعد كذا لو رحنا للشيء المهم اللي هو البرايسنج، راح تشوف هنا البلانز اللي عندهم. تقدر تدفع annually في سنوي أو monthly ومقسمة، وتشوف هذه الفيتشرز. يعني ممكن الفيتشرز اللي في الفري إنه ما تقدر أكثر من 5 members. وبرضو الشيء اللي ممكن يكون مهم بالنسبة لك لكن ما هو موجود في الفري بلان، إنه ما تقدر تضيف ميزة الدفع أو يعني الشيء المدفوع أو الشيء اللي غير مدفوع، البايبل والنون بايبل. فهذه أهم الفيتشرز، وتقدر هنا تقارن بينهم أكثر وتعرف معلومات أكثر لو حاب. خلونا ننتقل للويب براوزر والديسكتوب اب. بس بداية حابة أنوه أن كل هذه البروجكتس والكلاينتس والتاسكس هي وهمية، مجرد معلومات عشوائية دخلتها عشان أشرح لكم عليها.
طيب نبدأ هنا، نقول لك في البداية هذا التوب سكشن مكتوب لك هنا what you are working on، فتقدر تكتب على طول مثلا انه انت بتشتغل على البلانز. بعدها تختار من هنا اسم البروجكت اللي بتشتغل عليه، او انه اذا no project، او تقدر تدخل project من هنا وتقدر تسوي create a new project، او من البروجكتس نفس الشيء تقدر تتحكم فيها من هنا. فلتس سي انه هذه البلان نشتغلها للمودرن فيلا. بعدها تضيف تاجز، تقدر تقول سنس انها بلان، انت بتستخدم مثلا اوتوكاد، دروينج، درافتنج، تقدر تسوي هنا create a new tag، تكتب اسمه مثلا لو انت تبي تضيف تاج لبلان وتسوي create a new tag وتختاره. تقدر تنقص او تشيل، مجرد انك تحط تشيك وتشيله. بعد هنا هذه الفيتشر قلنا انها ما هي موجودة، لازم تسوي ابجريد لو تبغى يحسب لك يعني الدفع. بعد كذا من هنا عندك هذا المود، احنا اخترنا تايمر، فنضغط على كنا انه to start the time. والشيء الحلو راح تشوف انه مباشرة راح يشتغل لك في التطبيق اللي على الديسكتوب، ولو فتحت الجوال او الايباد نفس الشيء راح تقدر تشوف انه انت بديت، وراح تقدر توقف وتتحكم فيه، تحذف وتسوي كل الاشياء اللي تقدر تسويها من يعني الاكشنز تقدر تسويها من اي مكان. فبس هنا مثلا بدينا خلصنا نوقف. لو بدينا لتسي انه من الساعة 9 بالضبط، فنقول انه بدينا من الساعة 9 لهذا الوقت. فهذا البروجكت انضاف عندي today. هذا اللي هو التايمر مود. عندي المانيوال مود، يعني لتسي انه انت الصباح رحت السايت وتبغى تضيفها هنا، فتقول مثلا سايت فيزيت، بعدها تختار البروجكت، يعني انت رحت مثلا لتسي للبيتش هاوس، بعدها ممكن تضيف تاج زي ما قلنا من هنا، او انه نختار مثلا انها سايت. رحت الساعة كم، لتسي انه من الساعة 7 لين الساعة 9. فلو خلاص تضغط بس هنا على add التايم، فنضاف لك. ولو تلاحظ انه نضاف نفس الشيء في الويب براوزر وفي الاب، ورتب لي التايم، يعني عندي الساعة 7 بعدين الساعة 9. وغير كذا عطاني هنا توتال الساعات اللي اشتغلتها. طيب احنا خلصنا من هذا التوب سكشن، خلونا ننزل هنا بيجيب لك الايام، وبعد هنا او هنا بيكون جنبها التاسكس، يعني مثلا هنا today عندنا هنا التاسك، بعد هنا البروجكت، بعدها اسم الكلاينت، وبعدها هنا التاجز، ومن هنا نفس الشيء هنا التاجز. هذه الفيتشر ما هي عندنا. هنا الوقت، وهنا المدة أو الديوريشن. لو حبينا نرجع مثلا رحنا للسايت مرة ثانية، نقدر بس نضغط على هذا continue، فبهنا يرجع يحسب لي الوقت مرة ثانية. فلو مثلا خلصت أضغط على الستوب، جاب لي إياها فوق. لو ضغطت على رقم 2 فبيقول لي متى الأوقات وكم المدة. لو ما تحب إنه يجمع لك إياها كذا كجروب، نقدر نروح للإعدادات ونغير هذه الميزة. فلو رحنا من هنا Profile Setting، عندنا جروب Similar Time Entry، لا نشيله. فلو رجعنا للتايمر راح تشوف إنه شالها، يعني خلى كل تاسك لوحده. بعد كذا لو نبغى نضيف أي شيء مثلا سايت A visit أو whatever، تقدر تضيف مجرد عادي تحط وتحذف. يعني لو مثلا ground floor plan، تعدل عليها يعني براحتك. وهنا اسم المشروع برضو لو تبي تغير غلطت بأي شيء، من هنا اسم الكلاينت. طيب بعد كذا هنا عندي التاجز، أقدر أضيف وأحذف وأعدل زي ما أبغى. وهنا الوقت برضو نفس الشيء زي ما شفنا. مثلا لو قلنا إحنا لا بدينا من الساعة مثلا 8 أو 9 أو 10، يعني تقدر تكون دقيق زي ما تبغى، وتقدر تغير اليوم اللي اشتغلت فيه وبداية ونهاية AM، بس تكتب AM أو BM عشان تحدد المدة اللي اشتغلتها. لو خلاص أضغط على Enter. وبعد كذا لو ضبطت هنا تقدر تعدل الديوريشن، يعني أول ما تغير البداية والنهاية راح تتعدل معاك أوتوماتيك. هنا لو تبغى تسوي دوبليكيت أو go to project أو delete. وزي ما شفنا قبل شوي إنه هنا لو تبغى تسوي continue لهذا التاسك، بدل ما ترجع وتحط المعلومات كلها من البداية، مجرد إنه مثلا حتى لو من أي يوم ثاني لو بتشتغل على اللاyout على الانتيريور بروجكت تضغط عليه وراح يبدأ لي هنا أوتوماتيك، وزي ما قلنا في الآب. خلصت أو أبى أحذفه من هنا.
وهذه أهم الفيتشرز اللي بهذا الجزء. لو جينا هنا راح نشوف إنه هذا التايم تراكر تقدر تسكره أو تشغله. من هنا بيقول لي إن أنا اشتغلت بهذا الوقت على أي تطبيقات، يعني لو شغلت فوتوشوب راح يكتب لي أدوبي فوتوشوب، لو شغلت مثلا إلستريتر أو كاد أو ريفت راح يحط لي المعلومات هنا. حتى إنه جوجل كروم راح يكتب لي إنه جوجل كروم. لو تبغى تسكر هذه ما تبغى تشوفها تقدر تقول له من هنا disable، فما راح يكون موجود عندك هنا، ومن الاب راح تكون هنا من التايم. بعد كذا لو تبغى تشوف التايم لاين او تبغى تشوفها this week راح يكتب لك اياها بهذه الطريقة، او مثلا today. فلو رجعنا التايم لاين بعدها هنا كيف تبغى تشوفها list view ولا تبغاها weekly calendar، تقدر تشوف الكالندر من هنا وتقدر تغير الأسابيع والأيام، أو إنك تبغى تشوف ديلي كالندر، يعني هذول الأشياء اللي اشتغلنا عليهم مثلا لتسي اليوم. طيب نرجع لللست فيو علشان نشوف الأسبوع كامل، وطبعا لو نزلت تقدر تشوف فل هيستوري لأن لو عندك أكثر من كذا. لو تبغى تضيف مجموعة من المعلومات هنا مرة واحدة تضغط على هذا، فبتقدر مثلا تسوي select التوز تاسك مع بعض وتسوي لهم delete أو edit. ومن الاب هنا تقدر تتحكم في نفس المميزات. هنا لو ما تبغى يسوي لك ريكورد للسكرين او باك جراوند ريكورد تقدر تسكر هذه الميزة من هنا، ومن هنا تقدر تغير الايام وتشوف كل شيء عندك واضح. ومن السيتنجز اللي في الاب نقدر نختار نيو، كونتينيو او ستوب، وسكان وريبورت. ولو دخلنا على البريفرنسز او التفضيلات لو جينا هنا نقدر نغير المود للاب سواء دارك او لايت او الويندو مود. بعدها هنا من المهم نشوف انه التايم تراكر هيلبر اللي هو فيه البومودورو تايمر. لو شغلناه انك مثلا بتشتغل 50 دقيقة، وهي تقريبا هذه طريقة معتمدة او فعالة الكثير من الناس، بحيث انه يشتغل مدة معينة ويوقف المدة معينة. فانت بتشتغل لتسي 50 دقيقة او نص ساعة وبعدين تاخذ بريك 5 دقائق، او تشتغل 50 دقيقة وتاخذ بريك 10 دقائق. وهنا في بعض السيتنجز يعني هذه ممكن تشغلها او وتطفيها، وبعدها هو بيشتغل اوتوماتيك. من هنا بتشوف انه السيتنجز انه ممكن يفتح لك الاب اول ما تشغل الكمبيوتر او لا، وبعدها هنا تقدر تسوي ريمايندر انه هل تبغى يذكرك انك تسوي تراك ولا لا. تقريبا هذه هي المميزات المهمة. وزي ما في ميزة في التفضيلات الابليكيشن انك تقدر تخليه اول ما يشتغل الكمبيوتر يشتغل التطبيق، تقدر تسوي لو انت بتستخدم جوجل كروم انك تسوي بن لهذا التاب. فلو جينا ضغطنا رايت كليك نقدر نسوي له بن، حتى لو سكرناه وفتحناه او سكرنا الكمبيوتر وشغلناه اول ما نشغل جوجل كروم راح يكون عندي موجود لاننا احنا سوينا له بن. لو ما تبغاه انيمور تقدر تسوي له ان بن، وممكن تستخدمه كجوجل كروم اكستنشن. لو جينا هنا على الاكستنشنز ورحنا شفنا تاجل نقدر نسوي له برضو بن، ومن هنا نقدر نستخدمه نفس ما نستخدم التطبيق، او لو نفس ما نستخدم الويب براوزر بان نبدأ اي تاسك وان نحذف ونغير، يعني زي ما نبغى. يعني كل المميزات نقدر نشتغلها من هنا. أما عن باقي الإكستنشن هذه كلها شرحناها في فيديو مفصل وكل مميزاتها. لو تبغى تتعرف عليها الحين بيظهر لك الرابط في أعلى الشاشة، وبترك لك الرابط في وصف الفيديو. جدا فيها مميزات جبارة راح تنفعك في الديزاين وغيره. لو انتقلنا للسكشن الثاني تحت أنالايز عندنا ريبورتس وإنسايت. لو رحنا للريبورتس، الريبورتس بتفيدك لما تتعامل مع العميل، أو لو أنتم جروب من فريلانسر بتشتغلوا مع بعض، أو لو أنت مؤسس شركة وتحت إدارتك مجموعة أشخاص بتعرف بالضبط مين اشتغل على إيش وكم المدة اللي قضاها ومتى اتنفذت. وهنا موضح لنا أسماء البروجيكتس اللي اشتغلنا عليها خلال هذا الأسبوع مع أسماء الكلاينت وعدد المرات اللي اشتغلناها والمدة in total. بعد كذا راح نشوف هنا برضو أنه في هذا الدايجرام يعني المعلومات، وهنا مجموعة أو عدد الساعات اللي اشتغلناها in total. بعد كذا نقدر نستخدم هنا الفلترز ونقدر نغير هنا إذا أنت تبي تشوف this week أو today أو yesterday، تقدر تغير من هنا وتشوف، وتقدر تحدد بداية ونهاية.
وتقدر تسوي فلتر بالتيم والكلاينت أو بروجكت أو تاسك أو description. لو دخلت هنا التيم، لو عندك كذا شخص بيكونون عندك هنا كذا في لستة، وتختار لو تبغى شخص معين إنه سوى تاسك معين. لكن لو مثلا عندنا بس هذا الشخص، فنجي نشوف اشتغل على إيش مثلا ومتى. بعد كذا لو نبغى نشوف اشتغلنا مثلا هذا الكلاينت كم مرة وإيش سوينا له، فعندي هنا بعض المعلومات، ولو ضغطنا عليه أكثر بتجينا معلومات أكثر عنه. وممكن نسوي التاجز لو أنت تبغى تشوف كم مرة رحت السايت فيزيت خلال هذا الأسبوع. فمثلا تشوف لو جينا خلال هذا الأسبوع قلنا this week، فبيجيني هنا يعني معلومات مفصلة، فبتشوف in total يعني أنت كم ساعة جلست في السايت. وبكذا تقدر تستفيد أنه تعرف كسامري لأي أسبوع أو شهر أو يوم، وتقدر تشوف details أو weekly report. أما بالنسبة للإنسايت لازم نسوي upgrade لو نبغى هذا الفيتشر معانا. بالنسبة لقائمة مانج عندنا project وclients وتيم وتاجز، ومن هنا settings. نقدر نضيف أو نحذف من هنا زي ما كنا نضيف أو نحذف لما كنا نشتغل هنا. يعني زي ما قلنا هنا نقدر نسوي add new project، ونقدر نضيف tags من هنا، فنفس الشيء من هنا نقدر نضيف. فعندي هذه البروجكتس، عندي لستة البروجكت، أسماء الكلاينت اللي حطيناها لهذه البروجكت، كم عدد الساعات اللي اشتغلناها له، وبعدها لو احنا خصصنا شخص معين يشتغل على هذا البروجكت. بنفس الشيء نقدر نسويها فلتر بالكلاينت لو نبغى كلاينت واحد بس، فنقدر نشوف من هنا لو عندك لستة طويلة بتفيدك هذه الفلترز. والتيمز لو عندك كذا تيم نفس الشيء، أو لو تقدر تبحث في البروجكت نيم. ولو نبغى نضيف مشروع جديد نضغط على هذا الآيكون إنه to add a new project. بعدها بيطلب منك تدخل اسم المشروع، تقدر تختار لون لهذا المشروع، تسوي assign لهذا المشروع الواحد من الأشخاص أو التيمز اللي بيشتغلوا معك، وممكن تضيف client من الكلاينتس اللي already موجودين عندك، أو لو تبغى تضيف new client بس تضغط على هذا الآيكون add a new client، ومثلا نحط هنا اسم الكلاينت ونقول له add، فهنا أضاف لي. وتقدر تخلي هذا المشروع private أو لا. لو حطيت هذا المشروع private ممكن التيمز اللي معاك ما بيشتغلوا عليه، فبعدها تسوي create new create البروجكت، نحط اسم البروجكت مثلا ونقول create a project، فانضافت عندي من هنا، وأقدر هنا أسوي لها edit أو view أو archive أو delete. لو احتجنا نسوي edit لكذا مشروع مع بعض نضغط على هذا الآيكون edit، ونختار مثلا هذول البروجكتس اللي نبغى نسوي لهم edit، ممكن نسوي لها بعدها نسوي delete أو نسوي edit ونغير بعض المعلومات. بعد ما نخلص بس نرجع ونضغط عليها. وثاني قائمة عندنا هي الكلاينتس، لو نزلنا لها نشوف هنا كل الكلاينتس اللي موجودين عندنا، ولو عندك الليستة طويلة تقدر تبحث من هنا عن اسم كلاينت معين. ولو جيت لهذه 3 دوتس تقدر تسوي edit أو delete. لو ضغطنا على edit تقدر تضيف للاسم أو تقدر تحذفه لو ما تبغاه. بعد كذا لو تبغى تضيف نيو كلاينت مجرد انك تضغط على هذا الايكون، بس تضغط عليها راح تطلع لك هذا الويندو، تطلب منك انك تكتب اسم الشخص، تكتب وتضغط على create، بيكون هنا مضاف لك في الليستة. والقائمة الثالثة اللي عندنا هي التيمز، تقدر تشوف من هنا الأشخاص اللي بتشتغل معاهم، وتقدر تضيف أشخاص إذا أنت في الفري بلان زي ما قلنا 5 أشخاص فقط، وتسوي فلتر بالأكسس وجروب أو نيم. وبعد كذا تقدر تشوف من هنا لو تبغى تسوي نيو جروب، يعني مثلا لو أشخاص معينة مثلا شخصين بيشتغلوا على مشروع معين تقدر تسوي لهم جروب، ومن هنا تشوف كل الأكتيفيتيز. وبعد قائمة التيم عندنا التاجز. التاجز نفس تقريبا قائمة الكلاينت بالضبط، تقدر تبحث عن تاج هنا وتضيف edit أو delete، ولو تبغى تضيف نيو تاج تضغط من هنا على هذه الآيكون. وأخيرا عندنا السيتنجز، لو احتجت تغير أو تعدل أو تسوي upgrade لأي من المعلومات. وأهم وأقوى ميزة في تاجل إنك تقدر تربطه في أغلب التولز اللي إحنا بنستخدمها. فلو رحنا من الجوجل كروم ورحنا للسيتنجز
بعدها هنا بيكون عندك integration، فمن integration تقدر من هنا تختار أي تول أنت بتستخدمها وتحط عليها check وبتكون مربوطة معاها. فلو جينا هنا مثلا أنا بالنسبة لي أهم شيء عندي اللي هو my favorite to do list app اسمه Todoist. مجرد اكتب الاسم اللي تبغاه وحط عنده check. Todoist هو to do list app، له version للابس للاي او اس والاندرويد وديسكتوب اب وبرضه ويب براوزر وجوجل كروم اكستنشن. فلو جينا من الاكستنشن نقدر نضيفه من هنا، وبعدها نقدر نشوف كل التاسكس اللي عندي لهذا اليوم. فلو رحت للويب براوزر التودوست، هنا طبعا هذه البروجكتس، وهنا عندي التاسكس اللي عندي لهذا اليوم مربوطة مع البروجكتس. لو جيت بس نضغط على التوجل ايكون فيعطيني هذه المعلومات انه ابدا الوقت، هذا التاسك، هذا الكلاينت، وبعدها لو تبغى تضيف اي تاج من هنا مثلا سنس انه bill of quantity اقدر اضيف مثلا السكيدول، فانضافت عندي اسوي done. الشيء الحلو انه بدأ يحسب لك الوقت هنا اوتوماتيك. لو رحنا للتايمر راح بدأ يفتح لي هنا ويحسب لي اوتوماتيك، ونفس الشيء طبعا قلنا للابليكيشن. الفيديو قادم بيكون مخصص لتودوست، بشرح لك فيه كل المميزات اللي يتميز فيها عن غيره من التودو ليست اب. بس لو تحب تتعرف عليه اكثر بنفسك حطيت لك الرابط في الوصف مع رابط تقل. قبل لا نختم الفيديو خليني أقول لكم عن الكتاب اللي كلمتكم عنه في البداية، اسمه ميك تايم. لو جيت وبحثت عنه هو هذا الكتاب. هذا الكتاب اسمه ميك تايم How to Focus on What Matters Every Day، وهم هذولا الأوثرز كانوا بيشتغلوا في شركة جوجل ويوتيوب. وأنصحك في الكتاب لأنه ما هو بس دش كلام وخلاص، لا بيعطيك تولز وتكنيكس وآيديز وإنسايت على أنه كيف تركز على إنجاز أهم المهام اللي عندك. والكتاب باللغة الإنجليزية، بس لو حتى مستواك متوسط تقدر تقرأ الكتاب لأن اللغة المستخدمة والفوكابس تقريبا سهلة. ولو عندك الكندل ديفايس ممكن تستخدمه، راح يفيدك كثير. أو ممكن تنزل الآب، ولو ضغطت على أي كلمة ما تعرفها بيجيب لك الديفينيشن بالإنجليش، ولو سويت سوايب على جنب بيجيب لك المعنى بالعربي أو أي لغة ثانية أنت أضفتها. حطيت لك رابط الكتاب في الوصف الفيديو لو تحب تطلع عليه. وممكن تستخدم موقع Goodreads علشان تشوف الناس إيش كتبت عن هذا الكتاب. لو في أي كتاب تنصحنا بقراءته اكتب لنا في الكومنتس عشان نتشارك المعرفة وننفع بعض. وممكن تكتب اختصار عن فكرة الكتاب والكاتب وليه تنصحنا بهذا الكتاب بالذات. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. لو تحبوا تشوفوا فيديوهات عن تولز وابليكيشن أكثر في القناة اكتبوا لي في التعليقات. ولو تعرف أشخاص يحتاجوا تقل إما في حياتهم العملية أو الشخصية ارسل لهم الفيديو. لو عجبك لا تنسى اللايك وشكرا مقدما. ولو ما اشتركت لسه في القناة لا تنسى الاشتراك وتفعل الجرس عشان يوصلك تنبيه لما ينزل فيديو جديد على القناة. وبكذا أقول لكم في أمان الله، ونتقابل في فيديو جديد الأسبوع القادم.